Ça me fait plaisir. وفي نفس الوقت هذا اش نقول لك، ملي واحد ال public تيعجبو داكشي اللي كدير، تولي كطربو، تيولي intéressé لهداك الشيء اللي كدير، خصك دير بحساب هذاك الشيء، تولي تخدم، نزيد نخدم، نزيد نديفلوبا، نعطي من جهدي، زعما نخرج des projets جداد. Voilà, ça fait plaisir. هذا ما كان. انا ما عنديش مشكل لا مع موبيديك لا مع دومبيك، تنحترمهم بجوج، عندهم des problèmes بيناتهم، داكشي يفكوه، الله يسهل عليهم بجوج. انا ما عنديش مشكل. هذا ما كان. ما كايناش شي réaction، ما كاينش علاش تكون كاع. Voilà, peace. داخل الجبهه، فهمتي، تيدير الراب باش شي دريه دير لها jeter ولا يطيح الدريات ولا شي. المهم ما فريش، اي واحد يداخل عليها اش نقول لك، تيدير copier coller لواحد des rappeurs اللي معروفين، فهمتي، هما تيرابيو par exemple ب l'anglais ولا ب français، وتيجي هو تيدير هذيك الترجمة وتيرابي لنا حنايا ومخرج عينيه. بحال هذا ما نديرش معاه collaboration كاع، خصو يكون هو. Voilà. هنزحزح زروبات حيت زنتا دابيح، هي واحد ال signature ديال ناسيو، فين ما سمعتيها راني تما. كما كيديروا بزاف ديال الروابا في العالم، كل واحد يكون عنده واحد ال signature ديالو. Par exemple، ما نمشيو كاع بعيد، كاين سيد جيكو، سيد جيكو في فرنسا تيقول زداداداداكس. كاين فرنش امريكان تيقول كاين لينو تيقول تش، ايوا الناس تيقول انزعزع زروبات حيت انت دابح، وبطا مراكشيت وبالعربيه، وهذا ما كان. Les projets اللي جايين، كاين الالبوم ان شاء الله، خدام في الالبوم، déjà avancé فيه شويه، تقريبا كتبت 6 les titres. دابا عندي ال concept ديال الالبوم محطوط، كاينين les instrus، بديت الكتابة تقريبا من الاخر 2015، donc نحاول ما امكن يوجد زعما في 2016، في الاخر ديال 2016، في الصيف ولا في شهر 11 الاخر ديالو، ولا المهم يكون في 2016. وقبل من ما يخرج الالبوم كامل غادي يخرجوا des singles، غادي يخرجوا titres من l'album pour la promo. ان شاء الله يكون خير. هذا ما كان. سعيد الناصري نعطيه 2/10، حيت كيف قلت لك قبيلة، كاين بنادم ما فريش، انا كيبان ليا ما فريش شي كينقل. كي قلت لك قبيلة على كاينين des rappeurs تينقلوا من فرنسا، تينقلوا من امريكان، ماشي كيتانسبيرا ولا تيتانفلونسا، تينقل punchline ب l'anglais، تيطابيها في جوجل، تيردها عربيه، تيغنيها لنا حنا، هذاك ما فريش. هاكاك سعيد الناصري تيعاود، تيبان ليا والله اعلم تيقلد عادل امام، شي بلاصة تيجيني بحال كيقلدوا عادل امام صغيور، واخا هو فنان ديالنا وكذا، ولكن حقيقة تقال، وعنده تقريبا نفس l'histoire في كاع الافلام ديالو. تيبان ليا ديما داخل على شي عائله، هو ربيبه، هو خو راجل مرطو، هو المهم ما تيطربنيش. صامت غير نعطيه 3.5/10. علاش؟ فاش كان في البرنامج ديالو، فاش كان تيجي. انا من زعما من الدراري اللي تيتفرجوا كايها الناس. ما نقولكش انا ما عمرني تسوقت ليه ولا، انا كنت كنتفرج في اجيال. كان تيهضر مع الروابا بواحد هو ما فاهمش ال plan، فهمتي؟ وواحد ما فاهمش ال plan ما خصوش يهضر، ما فاهمش لواحد الحاجة ما تهضرش فيها. المهم تيطرح شي اسئله، داكشي ماشي تال ليه، تيبان ليا بعض المرات تيدخل العاطفه. الرابا ما فيهش عاطفه. هذا ما كان. سمول اكس نعطيه 10 على 10، ماشي حيت عشيري ولا. سمول كنعرفو مدة هادي، ماشي عاد، و دري rappeur ديال بصح، rappeur ديال بصح. الدراري اللي قراب ليه راه كيعرفوا ال plan، واللي كيعرف سمولا كيعرف هادشي اللي كنقول، هادشي اللي كاين. Peace. عطي 10 على 10. بالنسبة لهداك اللي تيدير راه كيبدع فيه، فهمتي؟ ماشي حيت ولد مراكش ولا. المهم هو فان parmi الدراري الاولين اللي عطاو في الراب المغربي، ما خصناش ننكرو هادشي، و parmi الدراري اللي شنو نقول لك، كيخدموا بالنفس، فهمتي؟ حيت حضرت ليها انايا في خدمته تيخدم. هذا ما كان. ناسيو الا عطيتو شي note غنبان شكار راسو. المهم نخلي ال public يعطي ال note، انا ما نعطيش ال note لراسي. هذا كان. هو الا جيتي تشوف la culture hip hop عمر ما كان فيها هادشي، ولكن باش ما نظلموش هادوك الناس مني انا وجبد راه وكاع هادو اللي كيهضروا، راه المخير يقدر يجي message من القصر باش يحضر على ود الاوسمه، راه تيتم غادي تيزحف على بزازل. هادشي اللي كاين. هو الا جينا نشوفوها من واحد ال côté، هذاك واقع كيف ما كان الحال واقع، ولكن من واحد ال côté داكشي ميع بزاف، فهمتي؟ المخرج تيبان ليا ما مخرج ما التقني كي تنقولوا، حيت تيبان ليا بحال هز كاميرا وبدا تيدور، ها هو داخل البار، ها هو داخل هذاك الشيء كنعرفوه. باش انت باش هاد المخرج فنان باش نسميوه تيبدع. Normalement الا بغيت تهضر مثلا على الدعاره تقدر دير شي حاجة اللي بعيدة على الدعاره، ولكن بحال métaphore كنقولوا، شي تخدم la métaphore وبنادم تيكمل من راسو، ماشي انت هاز كاميرا داخل هنا سعودي هنا تتسركل في كيليز انت في boîte. داكشي كنا تنعرفو نديروه. تيكي تاكا، تيكي تاكا كان هو ال titre الاول في EP Anormal، كانوا فيه بزاف ديال les pics. درتهم exprès باش الراب يتحرك ونحطو النقط على الحروف، حيت تنشوف بزاف ديال بنادم، بزاف ديال les soi-disant روابا تيديروا شي اغلاط اللي ما يمكنش. Par exemple في تفكر واحد la phrase تتجاوب كي بيبي شداك الرابا بابا ما inspiré من روبي وباغي تلعبها بوبا. هادي شحال من واحد سولني تقول لي لا على من، لا على فلان، واش على فلان، هادي على اي واحد، اي واحد تيقلد هذاك السيد، تيقلد بوبا. حيت تنشوف بنادم تيضرب على des instrus ديالو، تيسمي théâtre بنفس السمية ديال ال théâtre ديالو. كاينين des rappeurs تيديروا des signes بحال هكا. شنو هادي؟ بوبا الا دار هكا راه حيت ولد 9-2، ولد haute scène. ولد la banlieue ouest. انت شنو، مزيود في 92؟ ما يمكنش. وبوبا الا كيقول راني في ال futur، راه vrai في ال futur من 2006 يمكن، حيت السيد عنده des classiques، عنده Mauvais Oeil، عنده Temps mort، عنده Panthéon، عنده West Side، اربعة ديال les albums que des classiques. وهذا الشيء اللي وصل ليه دابا راه الا قال راني في ال futur، راه vrai في ال futur. ونزيد واحد الحاجه، par exemple نعطيك شي phrase ديال بوبا. كاين واحد la phrase، الا ما خفت نكذب، تيقول فيها: cherche pas les clés de mon cœur، j'ai que les clés de la Lambo. الا قال راه vrai عنده Lambo، عنده لامبورغيني. انت شنو عندك؟ قلتي بحال هاد la phrase هادي، فلوس طوبيس؟ ما يمكنش. Donc بنادم خصو يكون vrai، خصو هو تانسبيرا، تانفلونسا من بنادم، ماشي مشكل، كنا تنتانسبيراو، غير هو تبقى انت ماشي واحد تيقول Maître Yoda، خصك انت في ال track ديالك تقول Maître Yoda. تقدر تقول هباش القبور، تقدر تقول بوخنشه، تقدر تقول عطا الله ما يتقال. ماشي بالضروري نتسنى انا واحد ال rappeur حتى تيقول لي واحد الحاجة عاد. هذا ما كان. وبالنسبة شنو هو ال beef؟ بالنسبة ليا هو واحد الحاجة ضرورية في الراب، ضرورية في الراب، وبلا beef في الراب ما plan ما تقنيونا، كي تنقول ديما ضروري. هادشي اللي كاين.